أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ما شاء الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ما شاء الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله